القضية كلفتني 32 الف دولار باش نعرف هذه المعلومه. مبروك عليك، راك دزتي déjà في اخر draw اللي كان 399، وغتكون وصلاتك l'invitation باش غادي تبدا ال process. احسن programme اللي ساهل و logique وال traitement ديال la résidence بالزربه. وغادي نمشيو l'Entrée Express وغادي تجي guide. هذا ال guide الاخوان شنو هو؟ وريتهم ال plateforme كاملين كاملين، داروا réaction وحده، كيديروا هاك. mais اللاصق اللي كيتعطى هنايا كيقول لي راه ال consultation ما كيكفاكش الوقت باش détailler هادشي هذا. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم اكرم الحواره، مقيم بالديار الكنديه، وكن partager معك الحياة وال lifestyle و les astuces هنا في كندا. اليوم جيت ن partager معك من احسن les plateformes، من احسن les tools اللي كاينين في العالم، اللي غيعاونوك سواء كنتي باغي تجي لكندا، ولا انت déjà هنا في كندا وباغي تكمل les papiers ديالك، سواء انت déjà résident وباغي تقاد ال nationalité ديالك. هاد ال tool الاخوان تعذبنا عليها، خدمنا عليها، درنا بها بزاف د les efforts باش نوجدوها لكم بهاد la qualité اللي غادي تشوفوها دابا. غنحبس من الهضرة وغنعطيكم ال pratique، ولكن قبل ما نبدا الاخوان، ما كرهتكش دير j'aime لهذا الفيديو، شي commentaire مزيان، و partager هذا الفيديو مع اي واحد تالف وما عارف شنو يدير ولا كيفاش يبدا، ولا عرفتي هذاك راس الخيط، داك اللي كنقولوا حنا في المغرب راس الخيط. هاد ال plateforme الاخوان غتعطيك راس الخيط، وان شاء الله غادي تكمل كلشي بخير. donc اخوان، j'aime ديالكم راه كيعاون بزاف l'algorithme باش يطلع هذا الفيديو لبزاف الناس باش هما يستافدوا. يلا نبداو على بركة الله. اول حاجة الاخوان، غتمشي لجوجل وغتمشي la barre de recherche وغتكتب arrivos.ca بحال هكا، وغادي يطلع لكم احسن plateforme pour l'instant كاينه، وغنقول لكم علاش احسن plateforme. اول حاجة الاخوان، هو الفكرة ديال هاد ال plateforme كيفاش جات. هو الناس تالفين، بزاف ديال الاسئلة كيتعاودوا: خويا كيفاش نجي لكندا؟ خويا واش انا نقدر نجي لكندا؟ تالف، ما عرفش شكون يسول، كيسول، كيبقى يسمع فيديوهات وهذا، ومازال هو ما عارفش شنو غيصلح ليه هو، حيت كاينين بزاف ديال الطرق، ولكن شنو هي اللي غادي تماتشي هو؟ ما كيكون تالف وكتضيع بزاف الفلوس. وانا براسي الاخوان، هاد القضية كلفتني 32 الف دولار باش نعرف هاد المعلومة شنو هي، وانني بلاصة اللي كنت خصني نجي statut اللي كان غينفعني وغيجي ليا مع ال profil ديالي، جيت بال statut الغلط اللي هو étudiant، وخلصت 32 الف دولار ديال القرايه، وضربت تماره عام ونص باش ناخذ ديبلوم، ومن بعد عاد وليت كنجري في la résidence اللي كان خاصني نجي بها directement. donc كلفتني بزاف الفلوس، بزاف الوقت. وهاد ال plateforme الاخوان غادي ت économiser عليكم بزاف ديال الفلوس، ولحد الان الاخوان كلشي فابور. donc الاخوان، غادي تدخل ال plateforme arrivos.ca، غادي تجي هنايا explorer vos options. اخوان، هاد ال plateforme هادي شنو هي؟ هو انه كتعمر les informations ديالك، diplôme، l'expérience ديالك، test وكلشي. les informations غادي نعمروهم ensemble دابا حنا مجموعين باش تشوفوني كيفاش كندير، وغادي نجربوا profil كيف ما كان. ما غناخذش les informations ديالي، mais غناخذ شي profil كيف ما كان، وغادي نديروا عليه ال test باش غنعرفوا هاد ال plateforme كيفاش غادي تعاونونا. donc اول حاجة الاخوان، غادي نبداو ب le nom. غندير le nom ديالي اكرم الحواره، adresse email ديالي اكرم الحواره par exemple، voilà. ندير numéro التليفون ديالي 438 517 1111. Suivant. OK، l'étape suivante الاخوان، غادي نعمر la date naissance ديالي 1900 مارس 17. taille famille الاخوان، انا بوحدي célibataire، غندير واحد. كنتو نتوما couple غديروا جوج، كنتو نتوما trois ولا شي حاجة غديروا trois personnes. Donc انا بوحدي غنخليها واحد. Pays de citoyenneté، donc هنايا انا الاخوان غادي ندير راسي بحال شي واحد يلاه جاي من المغرب، donc ما غاديش ناخذ ال profil ديالي. Pays de citoyenneté الاخوان، الجنسيه، donc حنا غادي دير Maroc. Pays de résidence actuelle، انا دابا هنا في كندا، ولكن ما غناخذش ال profil ديالي باش اغلبية الناس ناخذ. شوف، هنا غادي دير اي بلد كنتي فيها. كنتي في المغرب غدير المغرب، كنتي في الجزائر دير الجزائر، كنتي في اي بلد غدير البلد. Donc حنا غادي ناخذ ال Maroc حتى هو. هنايا état civil، ديروا célibataire، كنتي marié هي et cetera. Suivant. هنا الاخوان، niveau d'études le plus élevé، هنا الاخوان غدير اعلى ديبلوم عندك، بكالوريا، ماستر. هذا بكالوريا هي licence، حنا غادي نمشيو maîtrise. Domaine ديالنا نديرو marketing، دابا انا كندير اي حاجه. Les années d'expérience نديرو par exemple خمسه. Suivant. هنا الاخوان، اللي عندك test ال français غديرو، عندك test l'anglais غديرو، ما عندك حتى شي test ما غادي ديرو، ما غاديش ديرو. ولكن الاخوان، test ال français ضروري، obligatoire، surtout TCF كيعاون بزاف، surtout dernièrement draws اللي كانوا كيدوزو في l'Entrée Express 393 ال French speakers، donc خاصك ضروري test TCF. غتجي هنايا غادي دير TCF وغادي تدخل par exemple NCLC 7، هذا حتى هو تعطينا 8، 13 par exemple، 13. غادي دير غاد ajouter ce test وغدير suivant. الا كنتي مازال ما دوزتيش ال test، حنا غادي نحيدوه، حيت الاغلبية يقدر يكون مازال ما دوزش ولا مازال يلاه كيدوز. لا عندك غادي ت ajouter، غادي دير نحيدو حنايا. وغنمشيو بلا test باش نشوفوا شنو غادي يعطينا هنايا. واش عندنا offre d'emploi valide في كندا؟ عندك شي offre d'emploi valide غادي ديرها، ما عندكش ما غاديرهاش. حنا ما غادي نديرو حتى شي حاجة من هادي. عندك l'expérience travail canadien؟ ما عندكش، donc حنا ما غاديش نديروها. انا غندير راسي بحال شي واحد كيعمر برا كندا. واش عندك les parents هنا في كندا؟ non. عندك شي casier judiciaire؟ غديرو، ما عندكش ما ديروش. هنايا شحال عندك ديال ال saving account؟ حيت هادي كيتبازاو عليها باش يعرفوا اشمن statut ولا اشمن way غديرها باش تجي لكندا، حيت les études كيحتاجوا بزاف الفلوس، minimum شي 22000 دولار الفوق. l'entrée express كتحتاج حتى هي قيله شي 15000 دولار وشي حاجه، اللي هي l'équivalence ديال واحد 10 المليون. donc هنا غادي نديرو par exemple غنديرو واحد 17000 دولار، غنديرو par exemple 20000 دولار كاع. يلا suivant. هنايا les questions اللي كيسولوك على les profils، مثلا étudiant ولا permis travail ولا citoyenneté. donc هنا الاخوان حنا غادي نديرو étudiant، ما عندنا حتى شي حاجة في هادشي. وهنا نيت كيسولوك على ال coût scolarité prévu، زعما شحال غادي تخلص la session ديالك، حنا ما غنديروهاش. j'ai des liens forts avec mon pays d'origine؟ هادي الا كنتي غتجي étudiant مهمة هادي، حيت كتكون way علاش انك تقدر ما ترجعش. كيقول لك surtout اللي كيبغيو يدفعوا visa étudiant كيغفوزيو لهم، كيقول لك باللي شكينا فيك باللي راك ما غاديش ترجع من تسالي قرايه. donc هذه القضية مهمة بزاف، بزاف الناس ما كيديروهاش. question permis travail، الا عندك offre d'emploi، هادشي ما عندناش. وهذه la question ديال ال citoyenneté، باش هاد ال plateforme كتوريك كيفاش من بعد دوز من ال way ديال ال citoyenneté. donc حنا ما عندناش la résidence، غادي نديرو ما عندناش la résidence. explorer la voie. هنا الاخوان كاين لاصق لاصق. شنو الاخوان؟ كيعطيك انا ستة ديال les options évaluées على حسب ال profil ديالنا. هاد ال plateforme الاخوان كتشد les informations ديالك ك profil، كدير ليه الدميصه وكتعطيك لاصق basant على les informations اللي كاينين في l'IRCC، و bien sûr زائد l'intelligence artificielle اللي غادي نوريكم من بعد كيفاش كتخدم، اللي هذه احسن tool كاينه، مازال ما دايراش كاع. je pense اول مرة غادي تكون عند arrivos.ca. كيعطيك مثلا permis d'études. permis d'études هنا غادي يقول لك مثلا، يقول لك شنو داكشي اللي ما عندكش، اللي ما مزيانش ولا اللي تقدر تاميليوريه. donc هنا غايقول لك بلي الفلوس ناقصين، bien sûr هنا les étudiants كيحتاجوا بزاف الفلوس، خاصك l'admission من عند l'école et cetera. donc هنا غنشوفوا عاوتاني permis travail. permis travail كيقول لك offre d'emploi valide؟ هنا ضروري خصك تكون عندك contrat travail باش كتجي. وهاد ال guide هادي هي اللي غادي نهضروا عليها، اللي كيبروبوزيها عليكم في كل programme، هذه هي clé. donc غادي نمشيو الاخوان عاوتاني، هنا عطاك RP Québec. من بعد الاخوان من تدخل وتحط ال profil ديالك، ديك الساعة انت في كلشي. عطانا هنا l'entrée express اللي هي ال programme محبوب الجماهير، وانا كيجيني احسن programme اللي ساهل و logique و traitement ديال la résidence بالزربه و logique بزاف، فهمتي؟ صافي عندك score غادي دوز et cetera، done، صافي. donc حتى هو حنا غادي نرجعوا لهاد l'entrée express. هنايا nomination de province حتى هي كيعطيها لك. citoyenneté canadienne عطينا 0%. علاش؟ حيتاش غيقول لك باللي خاصك تكون résident permanent d'abord وخاصك دوز 3 ans في هذا البلد. donc هنا كيعطيك ال ways اللي عندك. donc غادي نمشيو l'entrée express وغادي تجي guide. هذا ال guide الاخوان شنو هو؟ هذا ال guide هو بالذكاء الاصطناعي، كيدرس لك ال profil ديالك وكيمشي كيتبازا من les informations ديال l'IRCC actuelles، وكيشد كيعطيك ال guide شنو غادي دير باش تمشي في هذا ال programme entrée express étape par étape، على حسب كل واحد شنو ناقص وشنو عندك وهذاك شنو كلشي. donc حنا غادي نديرو هذا ال guide هذا بالنسبة لهذا ال profil اللي صاوبنا دابا، وانت على حسب ال profil ديالك، على حسب les diplômes، على حسب كلشي. هنا راه ما كيتعطاش guide واحد، كل واحد كيتعطى له guide personnalisé على حساب شنو عندك انت و les compétences ديالك. donc نكليكيو على guide، انا غتختار اللغة anglais ولا français. غنجيو مثلا غادي نديرو français وغدير générer le guide. هنا الاخوان اش كيدير؟ كي analyser لك ال profil ديالك باش يجينيري لك des conseils personnalisés. غتعطيه شي شوية د الوقت وغيعطيك اللاصق. من بعد quelques secondes عطانا كلشي. هنا الاخوان résumé ديال ال profil ديالك، هنا الاخوان ال résumé، l'âge ديالك، كلشي، les expériences ديالك، les points à améliorer، كيعطيك هنا كلشي. وهنايا le plan d'action étape par étape، soit بغيتي تقرا بحال هكا، soit بغيتي télécharger PDF، غادي دير télécharger هنايا، غيتيليشارجي عليك وغتمشي ديك الساعة خلي عندك قرا offline ولا بشوية عليك analyse. هنا الاخوان le plan d'action étape par étape، اول حاجة كيقولها لك هو خاصك تمشي دير l'évaluation ديال les diplômes ديالك. donc كدير ال WES ولا whatever، mais الاغلبية كيديروا ال WES اللي هو هذا، وكيعطيك même le coût ديالو. ها هو عاطينك هنايا هاد les programmes كاملين اللي تقدر دير لهم l'équivalence، ولكن je pense ال WES هو اللي populaire. هنا الاخوان كيعطيك même le coût ديالو شحال تقريبا، environ 250 دولار، échéancier dans 1 et 3 mois selon l'organisme choisi. donc هنا كيعطيك ال délai، كيعطيك كلشي. passer un test de langue، هنا الاخوان ما درناش le test، ما اجوتينا حتى شي test. les tests ضروريين obligatoires. donc هنا كيبروبوزي عليك les tests اللي خاصك دير، يعطيك بغيتي دير ال IELTS، TCF الاخوان ضروري ومؤكد. ما شفتي هنا هو عطانا TCF Canada français. وهنا كيعطيك الاخوان ال coût ديالو، هنا كيعطيك environ، ما كيعطيكش les frais exacts. Les frais exacts كيعطيهم لك في les frais ديال ال gouvernement، داكشي اللي غتخلص l'IRCC، حيت داكشي fixe. هادشي الاخوان les frais كيختلفوا، بحال هنا في كندا ال test ديال TCF كاين اللي داير له 380 دولار، كاين اللي داير له 480، على حساب كل واحد. و je pense في المغرب داير شي 2700، 2300، على حساب شنو كاين. هنا الاخوان même les documents اللي غتمشي دوز بهم اللغه، كيقول لك les documents nécessaires: pièce d'identité valide et frais d'inscription. من بعد من كدوز test وكلشي، كتمشي كتكري profil Entrée Express، كيعطيك كلشي لاصق. انت غير حنا ما غنقراوش les détails باش ما تجيش الفيديو طويله. من بعد انت دخل ال site، analyser مع راسك وقرا كلشي. وهذا الشيء الاخوان راه قبل ما نجي ن partager راه شهوره حنا خدامين عليه، وايام وحنا كنتسناو وكنمشيو كنجلسوا مع des consultants. انا personnellement جلست مع des consultants en immigration وريتهم ال plateforme كاملين، كاملين داروا réaction وحده، كيديروا هاك. même اللاصق اللي كيتعطى هنايا كيقول لي راه ال consultation ما كيكفاكش الوقت باش détailler هادشي هذا. قال لي تبارك الله عليك، زعما لاصق. donc الاخوان هنا كيشرح لك كلشي، كيشرح لك كلشي، ال coût شحال باش تحل profil فابور، ولكن من كت sélectionna وكتصيفط l'invitation، من تما فين كتبدا تخلص les frais كلشي. هنا الاخوان واحد الحاجة مهمه، calculer votre score. بزاف الناس ما كيعرفوش فين ي calculer. هو كاين في ال site web ديال l'IRCC، ولكن ما نسيناكمش، انا حطيناه بطريقة سهلة و facile و exacte، même score اللي كتخرج لك في ال site ديال ال gouvernement اللي غيحسب لك consultant. كيفاش كدير الاخوان؟ كتجي Arivos.ca، كتجي الاخوان حتى هو درناه في ال plateforme ديال Arivos. غتجي هنايا calculateur ديال score، غتعمر les informations ديالك. حنا غادي نحسبوا مثلا، غادي نديرو par exemple، ها هو déjà كاينه، غنشدو شي numéro التليفون، شنو هي هذه؟ حتى هي محطوطه، نديروها هنايا، continuer، وغتبدا الاخوان هنا كتحسب. donc انا غادي ندوز مرور الكرام وندير par exemple مثلا 28. هنا كيشرح لك كلشي، مثلا من 20 ل 29 كيعطيك maximum points. une fois كتولي تفوت 30 كيولي تنقصوا لك les points، كيف ما كتشوفوا 35 هبطت ل 77، 40 هبطت ل 50. donc هنا حنا نديرو 28، suivant. هنا الاخوان غادي دير القراية ديالك ال maximum، غنديرو مثلا maîtrise. هنا les tests اللغة ديالك، مثلا غادي نديرو جبتي TCF مثلا l'expression orale جبتي فيها سيدي 18، compréhension orale جبتي فيها 600، compréhension écrite جبتي فيها حتى هي 600، expression جبتي فيها 18. donc هنا عندك او NCLC 10، donc صعيبة mais ماشي مشكل، غادي نديرو هادي. عندك شي test اخر غادي ت ajouter، ما عندكش غادي دير suivant. Expérience de travail canadien عندك؟ ما عندكش، donc حنا غنديرو ما عندناش par exemple. غادي نمشيو expérience de travail à l'étranger. انت كنتي déjà في المغرب ولا برا كندا، غادي دير عندك عام، عامين، عندك اكثر من 5 سنين، غدير 5 سنين plus. الا عندك certificat، هذه ما normalement ما كتكونش عندك. وهنايا الاخوان خاصها تكون عندك l'expérience في ال tier من 0 ل 3. هنا كاملين الاخوان شارحينهم. Donc غدير suivant. غتجي هنايا état، هنا الا عندك شي conjoint غيجي معاك، مرتك ولا شي حاجه، donc الا عندك غادي دير هنا وغتعمر les informations ديالها اللي غادي يخرجوا لك هنا، حتى هي بال test niveau ديال هذا وكل شيء. ما عندكش غادي دير والو، غادي دير suivant. هنا les questions، عندك nomination de province ولا عندك شي offre d'emploi ولا شي حاجه. Donc الا عندك هنايا frère ولا sœur عندهم la résidence كتعطيك 15 points de plus. ما عندنا، حنا نديرو حنا ما عندنا حتى شي حاجه، وغادي نجيو غن calculer le score. Donc هنا الاخوان ال score اللي عطاني بداك الشيء اللي عمرت les informations عطاني 431. الا عندك هذا ال score مبروك عليك، راك دزتي déjà في اخر draw اللي كان 399، وغتكون وصلاتك l'invitation باش غادي تبدا ال process، وهذا الشيء اللي كاين. Donc هنا الاخوان الا كان مثلا عندك score طايح، حتى في هذه القضية ajoutينا الذكاء الاصطناعي، l'intelligence artificielle. كتجينا كدير générer une feuille، غدير مثلا français، غتسنى واحد شي شوية د الوقت الاخوان وغادي يعطيك l'amélioration على حساب ال profil ديالك. مثلا كون كان عندنا ال test ديال اللغة طايح par exemple، ما جايبينش فيه مزيان، كنا غنجيبو في score شي 350 ولا شي حاجه، حيت ال TCF كان طايح، ما جايبينش فيه C1 ولا C2، غيقول لك سير دوز هادي ولا عاود هادي. Mais حنا غادي نشوفوا شنو غيخرج لنا دابا. Voilà الاخوان، من بعد quelques secondes كيخرج لك ال profil ديالك. هو هذا ال PDF analyse éligible. المهم كيعطيك هنايا résumé كلشي، من بعد تدخل ت analyser هادشي هذا. هنا كيعطيك l'amélioration اللي خاصك دير. L'expérience canadienne peut-être كتقدر تزيدك مثلا من 50 ل 200، هاد 200 كتكون صعيبة على حسب ال profil ديالك وهذا. Mais l'expérience canadienne الاخوان، كاين بزاف الناس كيقول كيفاش انا، كاين اللي كيجيو permis travail fermé هنايا، كيديروا l'expérience، كيخدموا، وعاد من بعد من كيساليو داك العام الفوق كيعاودوا يدفعوا Entrée Express باش كياخذوا la résidence. هنا الاخوان هما كيعطيك même recherche des emplois. غادي نرجعوا الاخوان لهنا فين كنا. Donc كيف ما قلنا الاخوان، باش ت calculer score ها هو. وحاجه واحدة اخرى، اللي عنده TCF ناقص ولا باغي préparer، راه حتى هي ساهله. غادي تجي غير ال Arivos، ها هي تلقى TCF préparation، ولا غتمشي دير tcfpass.com. الا جيتي كليكيتي غير هنايا غيديك ال plateforme. هاد ال plateforme الاخوان راه فيها simulation réelle، des examens réels، des versions 2026، فيها ال correction، كتعطيك ال notation، راه بحال كدوز نهار الامتحان. فيها les quatre modules، compréhension، les deux compréhensions، les deux expression. والحاجة اللي واعرة اللي كاينه غير في هذه ال plateforme ديال TCF Pass، ما كاينه حتى شي plateforme اخرى، اللي هي فيها ال correction ديال l'expression écrite. كتكتب وكيصح لك ب l'intelligence artificielle اللي حنا بويلدينا واحد ال agent اللي داير بحال شي prof ديال TCF، قاديناه باش يصح correctement قريب لل TCF. يعني راه ملي غتمشي الاخوان، ها هو غتفرجوا في هذا الفيديو اللي غتلقاوه هنا في l'accueil، راه كيشرح لكم بالضبط كيفاش كتكون ال correction ب l'orthographe، بداكشي كامل، وكيعطيك la note ديالك، ال notation، كيعطيك الاغلاط اللي درتي وكيعطيك ال version correcte. كلشي غتلقاه في TCF Pass. بلاص الاخوان، بزاف الناس كتلقى كيمشي باش يدوز كيخسر واحد 400 دولار ولا شي حاجة في TCF، ما كيجيبش ال niveau ديالو. هادي الاخوان les abonnements راه رخاص، راه دايرين 15 دولار، les packs كيبداو من 15 دولار حتى ل 50 دولار. هادي فيها شهرين ديال ال préparation، راه ما تبريباري، كاين اكثر من 200 examen. وهاد ال plateforme لقات اقبال كبير، تقريبا الاخوان دابا حاليا اكثر من 2000 étudiants اللي كيقرا في ال plateforme اللي كيدوزو ال TCF ديالهم. رجعوا الاخوان الاحسن plateforme. صراحة صراحة الاخوان ما كرهتش، دابا غتحبس كتفرج، غتحبس، هبط ال commentaire وقول لي دابا كيفاش جاتك ال plateforme. راه بسببكم نتوما باش حنا كنزيدوا القدام. قول لي كيفاش جاتكم، واش جاتكم مزيانه، عندكم des idées اللي غادي ناجوتيهم حتى هما هنايا. اي حاجة غادي تسهل على la communauté غير امرونا وحنايا غادي ندير. Donc الاخوان، منين كتكالكولي ال score وكلشي، هنايا améliorer votre score، كيعطيك الا كان ال score ديالك طايح. ملي كتمشي تشوف وكتلقى ال score ديالك طايح، انا كيعطيك quelques لعيبات باش تاميليوري، وهذا تقدر تقراهم من بعد. هنايا explorer le programme des candidats، هنا الا بغيتي دير nomination de province كتعطيك 600 points، حتى هو شارح لك كيفاش. هنا كتجي كدير soumission ديال la résidence permanente، كتوصلك l'invitation، وهذه اللي دوينا عليها في اخر درا. donc هنا كيعطيك les frais، كيعطيك ال délai، كيعطيك ال détail، كلشي. راه اخوان راه من وريتهم داك les consultants، الاخوان راه كنكون بنادم شاد في راسو كيقول لك تبارك الله هادشي واعر، يعني ولا ال domaine وهادشي راه ما يمكنش. ومن هذا المنبر الاخوان كنقول لكم باللي حنايا ouverts، مازال جاي ان شاء الله واحد الحاجة اللي غادي نكولابوريو مع les consultants d'immigration اللي يكونوا agréés، وركزوا لي على هذه القضية مزيان، هما يكونوا des consultants compétents وعندهم نيشان. مرحبا بك معنا باش نكولابوريو ان شاء الله ونديروا شي حاجة ensemble اللي غنهضر عليها في الاخر. donc هادشي اللي كاين الاخوان. هنايا لاحظتوا الاخوان كيعطيك ال coût، هنايا ملي كتجيك l'invitation كيقول لك مثلا ال coût 850 les frais de traitement، 515 دولار les frais de droit de résidence permanente. je pense الناس اللي دازو خلصوا نفس ال montant، هادو des montants fixes. donc هنايا des rappels importants، غتمشي تقرا هادشي هذا. même الا بغيتي تبريباري test لغة عاوتاني كيطلع لك هنايا TCF Pass، كتكليكي عليه، وهادشي اللي كاين الاخوان. وهنا واحد المعلومة مهمه، هنايا كلشي مجينيري بالذكاء الاصطناعي. plateforme كتبازا على ال forme ديالك، على ال profil ديالك، وكتمشي كدير les recherches اللي خاصك تمشي ديرهم، تمشي تصدع معاهم راسك في les sites web ديال ال gouvernement، وكتجي كتجبد لك داكشي النقي النخاع وكتعطيه لك. donc هنا الاخوان كلشي. مثلا غنمشيو نديرو واحد الحاجة اخرى، par exemple هنايا permis d'études مثلا عندنا فيه 17%، غنجيو نديرو حتى هو guide، نديرو français وجينيري لنا ال guide وغنشوفوا profil étudiant. وانا sûrement كيعطيك ناقص، علاش؟ حيت ال fond ما عندناش، ونشوفوا شنو كاين. voilà الاخوان، من بعد quelques secondes عطانا ال résultat وغنجيو نقراوها ensemble. دابا انا كلشي كنكتشفوا ensemble الاخوان. باش نركز لكم العودة عاوتاني، les résultats اللي كيعطي هنايا راه على حسب كل profil، ما كيعطيش داكشي بحال بحال، على حسب ال profil ديالك. donc هنا الاخوان كيقول لك اول حاجة اختار établissement اللي خصها تكون désigné. هنا كتمشي كتدفع ليهم باش كتاخذ l'admission، ها هو كيعطيك كلشي. هنايا ال coût ديال l'admission باش كدوز كاين اللي كتكون ما بين 100 حتى ل 200 دولار على حسب كل collège ولا على حسب كل université. Présenter une demande d'admission، هي هذه. donc الاخرى كانت شي حاجة اخرى. الاخوان انا ما قريتش هادشي، donc كل واحد كيف ما قلت لك هادشي راه كيتجينيرا على حسب كل profil كيفاش داير. donc انت من دير ال profil ديالك قرا ديك الساعه، analyser كلشي، حنا باش ما ناخذوش الفيديو طويل. donc هنا غيعطيك كلشي، obtenir une lettre d'acceptation et cetera، obtenir provincial territoire، هادي ديال كيبيك. donc هنايا préparer la preuve de fonds، ها la preuve de fonds، هنايا كيقول لك ال minimum خاصك 22895 دولار اللي هي هذا ال minimum، كاين اللي كيطلبوا اكثر. donc على حساب كل établissement، على حساب كل province. les relevés bancaires 4 derniers mois، preuve de placement. اخوان كيعطيك اللاصق، كيعطيك اللاصق. passer un test de langue si requis، على حساب كل حاجه. كاين دابا dernièrement اللي كيطلبوا TCF ولا TOEFL اللي كتمشي للبلاصه anglophone، كيعطيك ال coût. Préparation تانا fournir votre données biométriques. لا اخوان، انت كيعطيك بشحال كتقام عليك. هنايا غتمشي دير ال biométrie ديالك 85 دولار، كيعطيك ال délai. اخوان، كلشي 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 كاين في Arrivos. Donc اخوان، غادي نساليو هنايا. بقات حاجة واحدة اخرى الاخوان قبل ما نسالي. ان شاء الله من تخرج لك الفيزا ديالك وتمشي الامور مزيان وكنتي ان شاء الله غادي تجي لكندا، Arrivos عندها service d'accompagnement اللي كدير معاك كلشي de A à Z، يعني كتقلب لك على الكرا، transport من l'aéroport وكلشي. كاين واحد الحاجة اخرى الاخوان، كاين هنا des packs. كاين ال pack logement اللي بغيتي تكلف لك بال logement، كاين ال pack essentiel اللي فيه transport و logement و carte téléphone، وكاين ال pack gold اللي فيه كلشي. تدخل من بعد ان شاء الله وقراهم هما كاملين هنايا. والحاجة اخرى الاخوان، كاين pack personnalisé، كتكليكي عليه حتى هو كتقاد ال pack اللي بغيتي نديرو معاك، mais هذا مازال ما مقادش، ان شاء الله غادي يتقاد après. وهاد الاثمنه الاخوان راه sûrement سير حسبها مع راسك، غادي تقام عليك قل من 10 ايام ديال Airbnb. ها هي كتبينها هنايا. هاد الاخوان، هاد الاثمنه راه غيتقاموا عليكم قل من 10 ايام في Airbnb. وشوف تشوف 10 ايام في Airbnb واش تلقى الكرا من بعد ولا لا. هادشي اللي كاين الاخوان. من بعد ان شاء الله غادي تلقاو واحد ال form اللي غادي تعمروه هنايا و team Arrivos غادي تكونتاكتيو. هادشي اللي كان الاخوان في هاد الفيديو. ما تنساش دير j'aime الى عجباتك ال plateforme ولقيتيها باللي useful، غادي تعاون بزاف الناس. ما تبخلش عندنا ب j'aime. ال j'aime كتعاون l'algorithme، كتعاون الفيديو باش يطلع بزاف الناس. بارطاجي هاد ال tool هادي، هاد ال plateforme، بارطاجيها مع شي واحد تالف محتاج وكتلقاه كيمشي يخلص consultation هنايا ويتشاور مع هذا وتالف ما عرف شنو غادي يجي معاه. هذه الاخوان غادي تلخص ليه كلشي. وشكرا على الدعم ديالكم، وبالدعم ديالكم وب les conseils ديالكم باش كنزيدوا القدام. هادشي اللي كاين الاخوان، ومازال ان شاء الله العطاء، مازال غادي نزيدوا نعطيو، وجاية واحد الحاجة كبيره. هادشي الاخوان غير dessert هادشي. تخيل معايا هادشي شفتو كامل، هادشي غير dessert، هادشي غير fruits، غير مملحات، غير مملحات. ان شاء الله داكشي اللي جاي، داكشي اللي جاي مازال كبير بزاف، ودعوا معنا ان شاء الله. وهادشي اللي كاين اخوان، تهلاو ليا في راسكم، نشوفكم فيديو الجاي.